العائل ما بينجح بالمحاولة، ال rebound لمين؟ كمان لصالح بيعطيك عائل اللي بيخطف ال rebound. I love this game، شو هال assist يا عائل، كيف لمحوا للخزوع من تحت السلة. لاحظوا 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 بالاعاده كيف قدر يمرر للخزوع، والخزوع استعرض وسجل نقطة.